مرحبا طلاب. اليوم نشرح الشابتر 1 The Sound of the Shell. نشرح الشابتر الأول من رواية The Lord of the Flies. طبعا قبل كل شيء هذا معرف قناتي بالتليجرام. تقدرون انه تدخلونها وتخلوني اعرف الاشياء اللي انتم راغبين باشرحها لكم. تمام، كتبوا لي بالرسائل الخاصة. هسه نبدي بالشابتر 1 The Sound of the Shell. نبدي بالملخص، ملخص أحداث هذا الشابتر. بالبداية يقول إنه the story begins after the plane crash. القصة بدأت بعد تحطم الطائرة. احنا قلنا إنه هي القصة شنو، عبارة عن طيارة سقطت في جزيرة غير مأهولة، ومن هناك بدأوا يبنون مجتمعهم الخاص. بالفيديو السابق أقصد. المهم، رالف a confident boy meets Piggy. رالف هو شخص واثق من نفسه، ولد واثق من نفسه. تمام. وأيضا هو يعني التقى meets Piggy. هنا بيجي العفو. منو هو بيجي؟ يعني نضيف إلى تعريفه يعني معلومات أخرى أنه overweight and intelligent boy who wears glasses. احنا قلنا انه يرتدي نظارات، وقلنا انه هاي النظارات بها رمز راح نعرفه بهذا الشابتر. فهو شنو؟ فتى بدين and ذكي ويرتدي نظارات. ماشي زين. they realize no adults survived. هم ادركوا بانه ماكو احد من الكبار بامكانه ان ينقذهم او ينجدهم. تمام. من هم ذولا بيجي ورالف أدركوا أنه هم ماكو أحد. شنو اللي يسووا؟ together they find a large conch shell. هم وجدوا يعني صدفة كبيرة. بيجي شنو سوى؟ باعتباره أنه هذا الشخص اللي intelligent اقترح على رالف قال له أنه blow into it together the other boys. قال له انه نادي بيها من خلالها، انفخ بيها ونادي شنو بقيه الاولاد. صدق هو ما قال له رالف. سرعان ما يعني بعد ما نفخ بهذا الصدفه الكبيره الكونش شيل، واللي هو يعني عنوان هذا الشابتر هو The Sound of the Shell، واللي هو هسه اكو فد رمز له هم من شرحه أو نشير إليه. all the boys come together including جاك اللي قلنا عليه هو شنو هو؟ قلنا عليه جاك هو الشخص اللي هو نظير من هو؟ رالف. who arrives with his acquire. يعني هو وصل جاك هو والacquire من هم؟ هذول المجموعة اللي هم تحيط بجاك وتأتمر بأمره. the boys vote for a leader. هم صوتوا لمن؟ صوتوا للقائد او مثلا لقائد. زين يا ابو، من صوتوا للقائد شنو اللي صار؟ اللي صار انه رالف وينس، يعني رالف اللي فاز بهذا التصويت. بالرغم من انه جاك كان يريد السيطرة. احنا قلنا انه نظير جاك هو رالف ونظير رالف هو جاك. جاك فاز، بس كانت منو اللي عنده رغبة بالسيطرة؟ جاك. انه تخيلوا انه المالكي ومقتدى الصدر مثلا. to give Jack some authority. لإعطاء جاك بعض السلطة، جزء من السلطة. مثلا تخيل انه شخص فاز بالانتخابات، ولكن لأن اكو سيطرة لأن اكو هذا الشخص عنده سيطرة وعنده جماعات مسلحة، فشنو اللي تم اقتراحه؟ انه اعطاء جاك، هو صح رالف اللي فاز، ولكن هذه دلاله على اشاره الى انه المجتمعات احيانا تكون غير متماسكه، او السلطه لا تكون بذلك الحزم او القوه، فبالتالي تكون هنالك جماعات تهددها. فهذه الجماعه من اللي هددتها جماعه جاك وكانما. فيابا حتى يسدون عليهم هذا الباب، ايش سووا؟ انطوا جزء من السلطه. رالف نفسه سمح allows him، سمح له
هو والكواير مالته to become hunters، ان شنو يصيرون؟ يصيرون صيادين. خوش حكي. زين يابا. هنا شنو اللي صار؟ اللي صار بعدها انه رالف وجاك وسايمون. سايمون من هو؟ السبيرتشوال. explore the island to see if it is inhabited. يعني يشوفون الجزيرة إذا كانت شنو غير مأهولة، يشوفونها إنه جزيرة بيها ناس ما بيها، خلي يستكشفونها. هذا بالفصل الأول، احنا أخذنا ذاك الملخص بشكل عام الرواية كلها. They discover it is deserted. إنه يابا الجزيرة ما بيها كل شيء أبد، ما بيها غير إنه الأولاد فقط. طيب at the end of the chapter، في نهاية الشابتر they find a piglet but Jack hesitates and cannot kill it. جاك شنو اللي العفو هم وجدوا شنو؟ وجدوا بيجلت، يعني بيجلت يعني خنزير صغير، بس جاك تردد بقتله. هسه هذا شنو؟ هذا حدث صار وين؟ صار بالروايه بالعفو بالشابتر 1. تمام. هسه هذا ملخص للفصل الاول. وجدوا شنو؟ كونش شيل، وجدوا هذه الصدفه الكبيره. زين. وكذلك بيجي يقترح انه هو ان ينفخ بها رالف، قال له انفخ بها حتى يجمع الاولاد. وكذلك عقدوا تصويت، يعني سووا انتخابات، والانتخابات فاز بها رالف، ولكن رغم ذلك انطى جاك جزء من السلطه، هو انه هو خلى جاك وجماعته يصيرون صيادين. قال له انت براحتك. فيما بعد ان اتفقوا من هو القائد، ذهبوا مع سايمون لاستكشاف الجزيرة، انه بيها احد غيرنا، انا ما بيها. اكتشفوا انه ماكو احد بيها، وبالمصادفة واجههم بيجلت يعني خنزير صغير، في حين انه كان هنالك تردد من قبل جاك بقتله. زين. هنا أنا باعتبار انه ذكرنا الشخصيات، فلازم شنو اكو فد تعريفات بسيطة لهذه الشخصيات. رالف اول شيء يمثل represents order, hope and democratic leadership. يمثل جاك العفو رالف بهذه الرواية النظام، الأمل، وكذلك القيادة الديمقراطية. زين. بيجي شي يمثل، كنا احنا سابقا انه بيجي represents intelligence and science، يمثل الذكاء ويمثل العلم، يمثل العبقرية والعلم. His glasses are very important later. هسه نظاراته راح نعرف انه هي قد مهمة بالفصول القادمة. جاك شي يمثل؟ قلنا احنا جاك شنو؟ نظير منه؟ نظير رالف. جاك represents power, control and the beginning of savagery. يمثل القوة والسيطرة وبداية الوحشية. بداية شنو؟ الوحشية. تمام؟ هسه فهمنا انه هذا قانون، هذا ضد القانون، هذا قوة غاشمة. سايمون a gentle and spiritual boy symbolizing innocence and goodness. يمثل هذا الشخص الطيب والروحاني ويرمز إلى البراءة. تمام، يرمز إلى البراءة والطيبة. The choir boys المجموعة مال منو؟ مال جاك's flowers، هم ذولا منو؟ متابعين أو أتباع العفو جاك. Who later supported him in hunting. مثل ما شفنا انه هو قال له انه انت تصيد انت وهذه المجموعه مالتك، المجموعه اللي هم مجموعه يعني خلينا نسميهم انه هم مجموعه ميليشياويه او قوه خارجه عن القانون، ولكن القانون يحاول تضمينهم. فقال لهم يابا انه انتم صيروا شنو؟ صيروا انه انتم صيادين. زين. المفاتيح الاحداث او مفتاح الاحداث هنا بالروايه شنو اللي العفو بالشابتر 1 شنو اللي صار؟ اللي صار انه رالف ميتس بيجي افتر ذا كراش. صح لو لا؟ احنا شنو اللي صار عندنا هنا بالبدايه؟ اللي صار عندنا شنو؟ انه رالف منو التقى ببيجي. ماشي؟ بهذا الفصل. وكذلك اكو حدث ثاني صار. They find the conch shell and use it to kill the boys. بهذا الفصل هم وجدوا شنو؟ وجدوا conch shell.
اللي هي من خلالها نادوا منو؟ نادوا البويز، نادوا الأولاد. زين. Ralph is chosen as a leader instead of Jack. ماشي؟ زين. رالف العفو، رالف is chosen يعني تم اختيار رالف كقائد بدلا من بدلا من جاك. تم اختيار من هو؟ تم اختيار رالف بدلا من جاك، مثل ما وضحنا قبل شوي. رالف وجاك and سايمون راحوا يكتشفون explore the island، راحوا يكتشفون الجزيرة وما لقوا بها أحد. وجاك فشله fails to kill the piglet. هسه شنو هاي مختصر الأحداث. خاف الأستاذ مثلا يقول من ينطيني ملخص للأحداث اللي حدثت بالشابتر 1. هذين الخمس نقاط ترفع ايدك انت وتجاوب هي، راح يعني يحسب لك درجة كاملة إذا كان هو يحسب على التحضير اليوم. زين. الرموز اللي حصلناها في هذا الشابتر طبعا من الرموز المهمة جدا، وبالغالب انه هي راح يجي واحد اما بالشهري او بالفاينل يجي من عندهن ذني. اذا ما اجى بشكل صريح اقصد يجي بشكل تضمين، يعني انت راح تذكره. الكانت شيل، من هذا الكانت شيل اللي هو ذكرناه بالبدايه. زين. symbol of order النظام والديمقراطيه and authority والسلطه. زين. هنا شلون هسه ممكن افهمك؟ طبعا هنا هم راح ناخذه بمكان اخر، يعني ممكن اشرح الرموز بشكل يعني مكثف، اخصص لها درس حتى اشرحها بالرموز اللي موجوده بالروايه حتى نتوسع بها. هنا شلون تمثل هذه الصدفه الكبيره، شلون تمثل الاوردر والديمقراطيه والسلطه. يعني هو يريد يقول بان هذا تمثل الاعلام، وانتم تعرفون الاعلام ايش قد مهم. يعني الاعلام اولا هو اداه السلطه. الاعلام اداه السلطه، يعني بامكانه ان يسوي الصح غلط والغلط صح. لذلك مرة يعني جوبلز، هذا منو جوبلز؟ يعني نستطرد شوية خارج الموضوع ونعود. مرة قال جوبلز قال انه عندما اسمع كلمة مثقف اتحسس مسدسي. لو اجينا منو نعرف منو هذا الشخص اللي قال، هو هذا وزير الاعلام النازي، وزير الاعلام هتلر. هنا كان يعتقد بانه المثقف هو بامكانه ان يحارب هذه السلطة، فهو يريد ينهي من الوجود، يريد ينهي. وان شاء الله بالكورس الثاني راح نشوف اهميه الاعلام بروايه مزرعه الحيوان. بالكورس الثاني ان شاء الله هم نشرحها، راح يكون تركيز على هذا الموضوع طبعا. المهم بيجيز جلاسز يعني نظارات بيجي المن ترمز. شوف قبل شوي قلنا انه نظارات بيجي ايش قد مهمه وراح نعرفها بعدين. ترمز الى العلم ساينس اند ريزن، الى العقل كذلك يعني الحكمه. وهي شنو كانت يعني قادره على يعني ميك فاير. شايفين انه قبل هاي المجهر اللي تخليه من كنا صغار نخلي هاي العدسات بحيث يتسلط الضوء الشمس يتسلط ضوء الشمس يعني يخليه يحرق الورقه. المهم فهنا شنو هنا كانت تمثل العلم، وكانت تمثل العقل والحكمه، وتمثل كانت قادره على محاوله انقاذهم. يعني الحكمه والعلم والمعرفه هي طريقنا للمستقبل. ذا بيكلت، هذا ذا بيكلت اللي لقوه واللي ما قدر يقتله جاك، شو يمثل؟ symbol of primal instinct and violence. يعني شنو؟ يعني يقول لك يمثل الغريزه البدائيه primal instinct and violence، يمثل كذلك العنف والغريزه البدائيه. هنا شنو؟ هنا الالوكيشن سمبل العفو allocation هنا symbol of civilization and versus savagery. هنا تمثل الانتخابات، هذه تمثل رمز الحضاره مقابل الوحشيه. الانتخابات هي كونك انت تروح تنتخب وتختار الشخص اللي يشوفه هو الأحق بهذا المنصب. وهنا البشر من ابتكروا هذه الطريقة، من ابتكر الإنسان هذه الطريقة، معناتها وصل لمرحلة الحضارة مقابل إيش؟ مقابل الوحشية اللي هو
سيطرة القوة، انه انت عندك قوة مسلحة تسيطر على مجموعة من الناس، مثل ما جاي يصير بالعراق مثلا، انه انت عندك سيطرة، انت عندك قوة ميليشياوية كانت او دعم خارجي، فانت بالتالي تسيطر على هذه الوزارة دون غيرها. فهنا كانما عودة الى منو؟ عودة الى الوحشية. الثيمات اللي موجودة هنا، الثيمات اللي موجودة بهذا الشابتر منو هي؟ اللي هي الاوردر كايوس، يعني النظام مقابل الفوضى. the boys start to build rules. بدوا الاولاد شنو يسوون؟ يبنون مجتمعات خاصة بهم، مثل ما قلنا قوانين او انظمة. but شنو؟ but conflict appears. but شنو؟ ظهر صراع، لابد ان يظهر الصراع هو هنا هم. فاذا هذا الصراع يمثل انه النظام مقابل شنو؟ مقابل كايوس، مقابل الفوضى. الانسنس اللي هي البراءة. at first they are still innocent children. هم لا زالوا يشعرون هنا جولدنج ما استخدم كبار وتحطمت طائرتهم. جولدنج يعني كان بامكانه مثلا ان يركب بالطائره، يعني روايته كانما اقصد، يركب بالطائره كبار وفجاه تسقط الطائره في مكان معين، مثل ما عندنا افلام تشير لهيك اشياء. ويعني الكبار هم يقومون ببناء مجتمع، ولكن جولدنج هنا اختار الاطفال ليشير الى ان البراءه مرتبطه بالطفوله، والطفوله تعبر عن من؟ عن البراءه. leadership and power. الثيم الثالث اللي هو يعني ثيم القياده والقوه، مثل ما قلنا انه رالف democratic style contrast with the Jack's desire for control. هنا يعني كانما مثل ما قلنا نظير جاك نظير رالف، ورالف كذلك نظير جاك. فهنا يمثل القياده والقوه. انت شخص عندك قوه، بس مو معناتها انت قائد، والقياده لها سمات معينه. فهنا كانت رغبه جاك بالسيطره تقابل يعني ستايل او اسلوب رالف الديمقراطي، بين انه انت عندك قوه وبين انت عندك رغبه انه تكون قائد ويعني تخدم الناس مثل ما نقول. فهنا يعني هذه ملخص للفصل الاول. صارت عندك معرفه بالروايه بالفيديو السابق، والروايه شنو تشير وشنو ممكن ابعاد الروايه. هنا بدينا نشرح شنو؟ بدينا نشرح الشابتر 1، بدينا بالفصول. فهذه هنا الأحداث بشكل ملخص، الأحداث اللي صارت بالفصل الأول، بها رموز، بها كذلك شرح للشخصيات، وبها بها ثيمات. هذه كلها مطالب بها أنت. ولكن فهم هذا الشابتر 1 بهذه الطريقة مهم جدا، حتى من تتجه للثيم او للموضوع اللي هو مثل هذا الثيم الاول، الكايوس مقابل الاوردر. انت تفهم شلون صارت هذه، يعني انت مو تروح تقرا بهذا الشكل، هذه الروايه افتحها يلا خل اروح اقرا بس الثيمات. لا، هو الموضوع ترى هم به جانب من المتعه. يعني انت تعرف الانسان كيف يمكن ان يفكر انطلاقا من الروايه. عموما ما اريد اطيل الفيديو، ان شاء الله نكمل بالفيديو القادم او المحاضره القادمه. وكذلك يعني انتم بامكانكم ان تتركوا لي رسائلكم واسئلتكم عن طريق هذا القناه بالرسائل الخاصه.